رجعت لكم بفيديو جديد و vlog جديد. اليوم بدي انا وخيي نلعب Minecraft ونعمر، بدنا نعمر شو كافيه. كافيه. كافيه يعني دكانة هيك شيء. ايه، ونأرجيكم كمان شو صار عنا اشياء جديدة. عملنا كثير اشياء جديدة، ومثل العادة انا بكون معه بكل فيديو. وهلا انا رح مش كل فيديوهات، ما تنسوا تتابعونا على Super Kids، وتتابعونا على قناة خيي Super Games. بعد فتح جديد، مش كتير عم بتروح viral مثل ما انا قناتي عم بتروح viral. ايه. ايه، فوتوا انتوا لعنده، هو كذا مرة رابط قناتي بالوصف عنده بالفيديو. اذا بدكم تفوتوا بتكتبوا بال search Super Games new house، لانه في كتير Super Games مش حتقدروا تكتبوا Super Games على الحل، بتكتبوا Super Games new house، واصلا رح احط لكم رابط القناة بالوصف. صار فيك تكتبوا. يلا تتقلي. ما تنسوا تفوتوا تفجروا له الدنيا likes و share و subscribe، subscribe، like و share و subscribe. ايه، ليه ما فتش قبل؟ ليه ما تفوت دغري بتبلش بقلب اللعبة؟ انا بدغري بحب من برا، بدي فوت احكي معهم. تقعد تنطرهم. وما تنسوا كمان تعملوا like، share، subscribe. يلا نبلش. subscribe و like و share و subscribe وبس. subscribe و subscribe و like و share وبس يا و subscribe. توفي. وبس وبس. هلا انتوا اوقات بدكم تحكوا معي، بس انا عم سكر الشات، كرمال هيك مش عم تقدروا تحكوا معي. هلا رح افتحها وشوف مين بده يفوت يساعدنا يطلع معنا vlog. ايه، لانه نحن ابعتوا لنا ارقامكم بال comments، وكمان ابعتوا لنا اسمكم باللعبه حتى نفوت نعملكم invite وتفوتوا تلعبوا معنا وتساعدونا. ايوه، Minecraft، بس لازم يكون عندكم اثنين Minecraft. Minecraft beta. يا Minecraft beta يا Minecraft Bedrock حتى تقدروا تفوتوا تلعبوا معنا. الباقي ما فينا. يا Minecraft Java كمان. و Java، Bedrock، Java و beta. نحن هاي بيتا. نحن beta. بيتا. توتي. اول شيء رح نورجيكم الاوتيل قبل ما اول شيء نبلش. فرجيهم سكنتنا، لانه وين غيرنا سكنتنا. ايه ده ال skin؟ هيدا تالت vlog وبنرجع بنعيده. مرة الماضي صار يقطش، وتاني مرة صار كمان معش مشي، وهيدي تالت مرة ان شاء الله يزبط. ايه. يلا ايه خيي. هيدا skin الجديد لنويل، و skin ه لانطونيو. وهيدا اوضة خيي رح نبلش فيها لانه تحت. هيدي اول شيء اوضته. فرجيهم فرن، فرن، ما نبلش من الاول. ايه، فرن. تاني بحكي. فرن. فرن. study. study، كل شيء okay. انا مدري شو تعرفوا الاوتيل شو فيه. وانا شنو هي؟ ال VIP room، بيقولوا VIP، VIP room، كل شيء موجود، والجاكوزي. حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي. تعال فرجيهم الحمام من اختراعك. والحمام حل عني، بدي فرجيه. ايه، بيجوا السمكات بيقعدوا بيقولوا له العمى بقلبك على الريحة. بيقعدوا. فهيدي أوضة حدا بده يجي ينام حنا، هون المشتركين، المشتركين. هيدي الأوضة لإلكم. الأوضة لإلكم، اللي بيجي بده يفوت يلعب معنا ويصور معنا ونعمر نحن وياه بده ينام بهالغرفة. يبعث لنا رقمه حتى نحكي، لأنه في ناس تحكي ب Minecraft. ورح نفتح الشات هلا. المدير، المدير. فجونا الدنيا comments، قولوا لنا إذا بنعمل مقالب مقالب. أنا قاعد هون. هيدا server Christmas، server ل Christmas هيدا هلا هون، بس بعدنا مش عاملين شيء خاص بكريسماس. هاني يلا انا المدير، يلا security. ايه، هو المدير. security انزل لتحت، security، security. انا بعطيه بالشهر stack emerald، مش diamond، emerald، emerald. ايه، بقوي كنت تعطيني emerald من بعدين نطحتني survivor ونطحتني عن الهايدا ونطحتني عن من تحت ال bedrock ومت ومعش معي ولا رشفة. please ارجع اعطيني اياهم. يلا رح ارجيك. مش emerald، diamond. diamond، diamond، راح اعطيه diamond. قولوا ما تقولي ليش مش عم اعطيه. ايه، على طول بقعد بشتغل له 10 stack ات بدي. 10 رح اعطيك 12. منيح؟ منيح. اكثر من 12 يمكن. بدي 20، بس 30 صاروا. فحل صاروا 40. ميرسي على 40 stack استاذ. خد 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 خد. إيه. الله لا يوفقك، الله لا يوفقك، صرفت لي المصاري. بدي اروح اشتري فيهم بوزة وجامبون شوس. هيروح اعطيهم لعائلتك، الله لا يوفقك. وتشيبس وعلى عشان عندي عائلة. عندي. ليه نحن بنلعب لحالنا، بنتسلى لحالنا. اذا بدكم كمان المرة الرابعة فوتوا تلعبوا معنا، واكيد اكيد بقى ما مش حالكم مش حنصور، اكيد رح نصور، رح تطلعوا معنا بالفيديوهات. ولا لا ولا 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 ولا. هاي صار سكني كله مليان، فرح اعطيك شوي منه للدايموندات. لا لا خدوا، لا خدهم انت، خدهم. okay جاهزين تطلع الطريق؟ 3 2 1 يلا. هيدا هيدا الطريق كله، هيدا الاوتيل. اكيد رح تسالوا لشو هيدا الشجرة وهيدا الحد. تعال قرب لهم يا توتا على الشجرة. هاي الشجرة ليكون هيدي انا عملتها من هاي شجرة مرجوحة. مجروحة هي مرجوحة، الله لا يوفقك. مرجوحة. وهون هون انا رح اوقف. وقف يا توتي وخلينا نحط لهم هيدي. كل ال YouTuber مجربينها وكلهم بحبوها. يا توتي يلا فوز على ال button. يا تيتا يا يارا. بلش. شايفين؟ عتمت عندي الدنيا. اوه شايفين شو حلو منظر المدينة بالليل لما ارتفع لفوق؟ شفتوا شو حلو منظر المدينة؟ فرجيهم هلا ال slime ال trampoline. okay ما عندنا وقت، بدنا نبلش تعمير. جيب ال diamond. ال diamond رح نجيبه لل diamond كمان غور شوي يعني. okay رح نرتفع 3 بلوكات. 3 2 وين عم طمر؟ 1 2 3 1 2. ليك انت عمول كفين، انا رايح اعمل لك 1 2 3. ايه انا رايح اعمل لك dance floor، وانا بعمل لك ال dance floor يا توفي. حدن شو حدن يعني؟ هي مش وقت ال dance floor. okay كل واحد اذا بده يعمل كفة بنصحه يا 3 يا 4 او 5 الارتفاع، ما بنصح اكثر. نحن رح نعمل 3. نحن رح نعمله 3 لانه مش حنكبر. يلا bro. ما كثير سريع التعمير. لا لا bro عم خيشوك الكفة هالقد. الماكدونالد اصغر خي. ماكدونالدز مع كيلو كيدز تبعه هنا شو اسمه نسيت. بلبطة. Happy Meal، Happy Meal. بدي Happy Meal هيك ساندويتش. ما عاد تقول اسمها هلا يعملوا لها copyright اليوتيوب ويمحوا لنا الفيديو. please ما عاد تقول. please دخيلك ما عاد تقول. عادي. ليش شو عادي؟ بيوقفوا لنا الفيديو يا اخي. okay لف. وهلا لف هاني. انا رح، لا انا رح امشي من هون. please فيك تحط لي الصبح لما تشوف. nope. please. هاي نحن ما تخلينيش لعبك survivor هلا. ولاعبني. لا بدي survivor. انا راح اعمل شي مرة. شايفين كفيه بلا باب؟ وين الباب يا اخي تبعه؟ okay okay خلصنا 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 خلصنا. بعد عنا السقف بيقولوا خلصنا. ايه وين الشباك؟ وين الشباك؟ اعمل شبابيك انت قد ما بدك. هون بدنا نعمل مطرح للدليفري يا طوطي. الفيديو عم تسأله. okay الدليفري هون محل ال delivery. okay تجيبون ابيض concrete، بتجيب concrete. ايه طلع لي جيري. لا يسلم علي ربي عنا بالمزرعة. ماريو كاميرا معلقة. شو؟ كاميرا مش شو هيك؟ بيك مشي ودي. ايه الكاميرا ما بعرف شو صار لها دقيقة. بالراب رمى. بس ما بنعرف والله الكاميرا مش عم تمشي. okay خلص شفت الكاميرا. رح هلا ما عاد حتشوفوا وجهي جميل. وجهك الجميل ليه؟ بس sorry يعني بنكون ظبطناها، بنرجع لكم بعدين بغير فيديو. معلش بيت مش عم تعمل save. يلا بس عم بجيب ال diamond. يعني شو كنت عم تعمل بالحوت؟ اللي راح لاني لي اسرع منه بقوة. Concrete. تعرف concrete؟ دقيقة. ما تنسوا هاي للمرة ما بعرف قد ايه مليون تعملوا likes، واكيد رح نفتح ال comments كرمال تفوتوا تلعبوا معنا. اكيد اكتبوا لنا رقمكم. رقمكم، اسمك ورقمك. ليه ولا لا؟ نسيت. اعملوا كتير comments على الفيديو و share. لا يا قلناها لانه صرنا عايدين الفيديو 200 مرة، قلناها ولا لا؟ بعرف بس انا كتير بحب ال likes، كتير بحب ال diamond. بتحب ال like وبتحب ال diamond. Subscribe و subscribe و like و share و subscribe. شو هالعتمة الصاطمة يا توتي؟ جيب لي glowstone. وين وين شو جبت lantern. شو؟ Lantern مش بيعرف. و subscribe و subscribe و like و share. خلص هلكنا فيها. لا اتركه هون محل الدليفري. دقيقة بس. رجع زبطه. بدنا نترك محل ايه؟ الدليفري. بدنا ننزل. شو بيك عمي؟ Okay حط ازاز هون. Okay okay okay. الارض شو بيك؟ نسيت؟ عم جيب ال diamond. Diamond. ليه انا بطيء بالتكسير؟ بعرف انا اصلا بطيء. عندي طريقة خصوصي بالتكسير. حفرت ال bedrock ووقعت. خليك تحت. شكوموتو روقي. شو هالغنية شكوموتو؟ شكوموتو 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 شكوموتو. خي شو انت؟ خرب الدنيا. خرب الدنيا. انا خرب المحل. شايفين هذا السريع التكسير؟ طلع الحين صرنا جايين عم نعمل مطلع، عم صار محل زبالة. يا محل زبالة ولا؟ انا عم كسر الهوا. لا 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 انا مطعم سالم. خلص بزيادة عمل الأرضية. بحسه صار هواي. شو يعني هواي؟ يعني هواي. يا بيكون خراب، خراب عاطل يعني. ثانية شفته بثانية عملنا مطعم. ثانية؟ سريعين. ثانية. ثانية. دقيقة. بدق كارتين. فينا دايسنا سريع بالله. ما زلنا دقيقتين عملنا مطعم. بجنون. بجنون؟ جنيت انت. والله معك حق. لا انا رح اعمل برات المحل. ايه اعمل انت محل هيك، عملت كمان طريق ورا حتى يجوا الدليفري. اوه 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 خد جنبه، خد جنبه، خد جنبه. بتعرف خد جنبه؟ ولا؟ انا بعرف. شو كتير بتحكي؟ سؤالي. سؤالي. ماما شو؟ نايمة؟ بدها بابا. شو بدها؟ شو؟ شو بدها؟ بدها بابا. عم صور وقف. أنا بعدني مسوي. وين عم تسوي؟ شو هي؟ okay انتو مش كتير رح تشوك. انا انجأ اشياء، انتو اكيد احلى عنكم. شنو ولا انجأ اشياء؟ انا انجأ اشياء لانه عيني كتير عم يجعوني، الي 3 ساعات بصور وبعمر وبلا استفادة لانه على طول عم ينزل. اول مرة ما كانش في صوت، تاني مرة قطش الفيديو، تالت مرة ان شاء الله ما يقطش. ان شاء الله ما يقطش. هلا عملنا هون. لا على جنب. يلا تنام خلاص. لكن لمس دراسي. دراسة. okay دراسي. انا رح اعمل خلاص يعني هم ما. okay انا رح اعمل البيرو. لقيت الطاولة من اي لون، اسود ولا maroon؟ طاولة؟ إيه؟ maroon. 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 نحط تك مر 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 لف تك نعمل تك. جيب carpet لون ابيض. yay ابيض. هون اخر وحدة، اخر طاولة بالزاوية. okay هلا carpet. carpet. بعدين هي ها بتعرفوا ليه ما حطيت هوني؟ بعرف انتو سكتنا. اول شي بدي اجيب ال اسمه اي، انا نسيت اسمه الصراحة. pressure plate مدري شو اسمه. pressure plate. pressure plate حرارة. اي ها يصير يفتح ويسكر يسكر. okay بدي احط هون كمان. okay هون ديليفري. لا بعد في عنا طريق خفوش. خلصت كل شيء، خلصت كل شيء. لا خلصنا الكافيه. لا ما بس خلص. بعد ناقص نكتب من برا كافيه تنجيب. لا بعد في الارض شو بيها؟ كلها باين. لا بدنا نعملها carpet. شو كرمال يدفوا ال carpet يعني سجادة. انا بكتب من برا انطونيو and ماريو Super Kid ماريو فراي. بدك نلونه ولا لا؟ لا okay خسرنا كل شيء. نجيب carpet ابيض. ايه carpet، انا بقول بسوي carpet، انا بقول carpet. okay هلا بدنا ارض نعملها ب carpet. ايه وبنرجع نعمل طريق carpet ما بعرف. بقول لك ايه. ايه بنرجع بدنا نعمل طريق برا تبع الدليفري. بس انا مش عامله. ايه اكيد لانه ماريو اسم الله كثير على الريف يعمل طريق. انا للرصيف، انا بعمل رصيف. طب ادرك ليش مسيحة اعملها؟ سرقتي. تصور. لا انا بحب. يا مؤاب سريع. دوري. بحب block سوداء. انا رايح اعمل لك رصيف انت من الطريق. كوتي. تجي block سوداء. من وين بنعمل؟ من هون من ورا؟ لا لا لا، ايه من ورا. من هون. اطرح ملمت ال lantern. تقعدي من هون من هون. لا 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 لا، من هون من هون. هونيك ال lantern كرمال يجوا الزبونات. طيب okay انت بلش. انا بعمل رصيف، بلش اعمل رصيفي. ايه. ولا بعمل رصيف؟ مو رصيف. ايه green. مثل العادة بطريقة جنونية بنفوت. كريسماس شو؟ Christmas tree، Christmas cross. عم فرش ورغانية. تاني. انت هون بتكتب كيرو. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. ماريو انا هون ضايع. هون موقف الرصيف تبعي. يعني انت عينه غلط. هون لازم يكون اسود. ايه نسيت. بين 16. ايه يعني بدك تلز شوي هي تبعها. لا ما عليه، مش ضروري يعني تحط حواف ابيض. ولا لا مش ضروري. بعدين مش ضروري. ماريو بعدين عم تصور. ما بس مش ضروري. خلاص افتح. يلا. يلا. okay انا هون رح احط اسود وارجع احط تاني اثنين بيض، اثنين بيض، برجع اسود، برجع هون ابيض، هونيك ابيض، هون كله اسود. اوه بين معك، بلش يبين، ما تقولوا لي. يا بس بدي احط الصبح. حطيت. بدي اوقف هيك دقيقة. okay تاني ارجع هون ابيض. كمان بدنا نعمل من هيك الميل هون طريق للفل، مش هيك؟ ايه هون طريق للمشي اللي عم اعمله هلا انا، طريق للمشي. لا خلص الرصيف اللي بعدك عم بأول الطريق. انا على اخر. انه اكيد عم اعمل طريق. فيش رصيف بيطلع. ما ناس بنو. بدي اكمل هوني. كان غلطة اني حطيت ال diamond، غلطة مش شوي، كتير. شنو هي الغلطة؟ شوف هي. حطيت diamond انه على كل ميلات حطيت diamond. هلا عم ارجع شيله مثل الشاطر. برافو برافو برافو. انا خلصت الرصيف، هلا عم بعمل بس بدي اعمل بعدين مكان فل وخلص. تعال ساعدني بشرفك. انا مسؤولة عن الرصيف مش عن الطريق. okay. يلا على اخر صرنا. اخر اخر اخر. انا اعلى. okay بعد عندك طريق الرجعة، يعني مش على اخر. يعني طريق الرجعة والبرج. انا عم اترك مساحة هون لل diamond. شو؟ لل diamond، diamond. ايه فيها متوسط. حلو اسم قوقعة. لا. اي قوقعة كيف؟ انا خلصت. تعطيه هون مش لازم تحط شيء، تخليه فارغ، تحط اسود هون وهون ابيض. حتى بدك اعلمك كمان يعني. أحب أن أتثاقل عليك هيك. شو بعمل يا توني؟ ساعدني. okay. حاش لي انت لقدام. انا هعمل لك الحواف الابيض. ما بس مش يعني شو اشتغلت يعني. بالعادة انا ملك التكسير. ملك الخبيصة. ده ولا ماريو. كبيرة. لا. اوه توفي مش عندك الا تلات محلات. عم بظبط اظبط كل شيء. خلصت لك بس ما عندكش الا مجالين، يعني هون في مشكلة. لا ما في. ليك هون لقدام. يا ليك يا طوي، قرب لقدام وشوف شو بصير. مجلان بس عندك. عندي مجال ابيض اسود تبعون والاسود. شوف ده عندك مجال لين هونيك، بدك ثلاث مجالات، بدك ثلاثة. ما الابيض تحسه مع معهم. شو بيه؟ دي ايه. بعتقد بعد شوي يمكن سكر الفيديو، ومرة الجاية كفيكم اياه. okay ما تزعلوا. لا يا بابا لا يا، لانه بصير بده نص ساعة. تعال يا بطل. لا خلصنا، انا عم ساعدك ساعدك هلا. خلينا نكمل هلا. لكن انت بتعمل مسافة بين block ولا بلوكتين؟ ايه؟ انا؟ ايه؟ انا block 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 بتعمل. شفت انه زبط؟ طيب ماريو بيضل يقول لي كل شيء لا وما لا، بالاخر بيزبط. ليه؟ كم وحدة block تاع؟ block وحدة. ايوه ماني دقيقة. في غلط. لا انا عندك الغلط، انا عندي صح. انت عامل مجال block وحدة وانا عامل مجال block وحدة. دقيقة. ليك بس خليني انا اكمل، خليني بس الحين الابيض، الابيض هن الغلط. خليني انا انا ظابطة معي، انت اللي ماشي غلط. هون بتعمل زيح اسود. دقيقة. بالضبط. هون بتعمل ابيض. إيه، هون اسود. هون block ابيض اسود، block ابيض اسود اسود ابيض اسود. يا مش الحال. هون اسود. إيه. يلا. شفت قلت لك زبط. وخلصنا. هيك بنكون وصلنا معكم لنهاية نهاية الفيديو. بنحبكم كثير، ما تنسوا تفرجوا الدنيا لايكات على قناة خيي وعلى قناتي. bye، بحبكم كثير. bye.